في كل شتاء يكثر الكلام حول الجمع بين الصلاتين بسبب المطر. وبالنسبة للجمع بين الصلاتين ورد في عدة أحوال، ولكن هذا الجمع مختلف فيه عند السادة الآئمة. ورد الجمع بالسفر، وورد بالمطر، وورد بالمرض، وورد عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه جمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء من غير خوف ولا سفر، وفي رواية من غير خوف ولا مرض. وهذا الحديث أخذ منه بعض العلماء الجمع للحاجة، وأوسع المذاهب في الجمع مذهب أحمد بن حنبل رضي الله عنه، والذي يجيز الجمع في حالات كثيرة. فمثلا عندما يكون طبيب في مستشفى يريد أن يجري عملية لمريض تأخذ منه وقتا طويلا، أباح له أن يجمع تقديما وتأخيرا. وفي حالات مثلا الطباخ صاحب المطعم، والذي يخاف على بضاعته، والذي يخاف أن يحصل له مرض أو دوخة أو أي أمر من الأمور، أجاز له السادة الحنابلة أن يجمع بين الصلاتين. لكن بالنسبة للجمع بالمطر خاصة لا يوجد عند الحنابلة ولا عند المالكية ولا عند الحنفية جمع بين الظهر والعصر بسبب المطر، حتى ولو كان المطر غزيرا، حتى ولو كان ثلوج أو برد، لا يجمع بين الظهر والعصر عند الحنفية ولا عند المالكية ولا عند الحنابلة. الحنفية لا يجوز عندهم جمع لا في مطر ولا في سفر. القصر رخصة مستحبة والجمع مختلف فيه. في السفر يجوز القصر مع الجمع عند الحنابلة والشافعية والمالكية، بينما الحنفية لا يجمع عندهم في السفر إلا فقط للحاج في عرفات ومزدلفة. في عرفات يجمع بين الظهر والعصر تقديما، وفي المزدلفة يجمع بين المغرب والعشاء تأخيرا. هذا قول الحنفية في الجمع فقط، وما عداه فلا يوجد عندهم جمع. وقد أولوا الأحاديث التي وردت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه صلى أو جمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء، أخذوا من رواية أبي الشعثاء عندما قال له: تراه يا أبا الشعثاء أخر الظهر وعجل العصر فجمع بينهما، هذا في آخر وقته وهذا في أول وقته. قال: وأنا أظنه فعل ذلك. ولذلك أجازوا الجمع الصوري الذي يكون بين الصلاتين بنهاية وقت هذه وبداية وقت الأخرى. هذا هو الذي ذهب إليه السادة الحنفية. بينما الجمع بالمطر عند الشافعي يكون بين الظهر والعصر حتى ولو كان جمعة مع عصر، وبين المغرب والعشاء. ويشترط لصحة هذا الجمع 7 شروط يجب أن تكون متوفرة. ومن هذه الشروط أن يكون المطر نازلا عند بداية الأولى وعند السلام منها وعند افتتاح الثانية. فلو فرض أن نوى الإمام الجمع بين الظهر والعصر وكان المطر نازلا، ونظر بعد السلام من الظهر وإذا بالمطر قد انقطع، فلا يجمع. هذا هو شرط الشافعي، أن يكون المطر أو العذر مستمرا أثناء الصلاة الأولى وعند السلام منها وعند افتتاح الثانية. وهذا طبعا الوحيد بين الفقهاء الذي أجاز الجمع بين الظهر والعصر بالمطر وبالشروط التي ذكرت، ومنها استمرار نزول المطر، وأن تكون في جماعة، وأن تكون في مسجد، وأن يعتقد صحة الأولى، وأن يلحق بالصلاة الأولى مع الإمام
وتتوفر نية الجمع ضمن الصلاة الأولى ولو قبل السلام منها. أما بين المغرب والعشاء فقد أجاز السادة الحنابلة والمالكية الجمع بين المغرب والعشاء في المطر وفي البرد الشديد والظلمة والطين، بينما عندهم لا يجوز الجمع كما قلنا بين الظهر والعصر بالمطر ولا بالبرد الشديد. والذي يجمع بين الظهر والعصر في البرد الشديد دون المطر هذا ليس له مسوغ، ولم يقل به أحد من العلماء، لا بل قد ورد عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: من جمع بين صلاتين بغير عذر فقد أتى بابا من أبواب الكبائر. فنخلص هنا في المسألة بأن الجمع بالمطر بين الظهر والعصر لم يقل به إلا الشافعي فقط، وبشروط من ضمنها استمرار نزول المطر، أو إذا كان ثلج ذائب أو سيول ومزاريب تمنع الناس من التنقل، في هذه الحالة يجوز حتى لو كان جمعة مع عصر. بينما بالنسبة للمغرب والعشاء أجاز السيد الشافعي أيضا مع نزول المطر أثناء الصلاتين، بينما المالكية والحنابلة أجازوا الجمع بالبرد الشديد بالمطر بالظلمة الشديدة. مثلا زمان لم يكن هنالك إنارة، لكن اليوم الحمد لله الإنارة موجودة. وبالنسبة للجمع كل من قال بالجمع بالمطر قال وهو جائز بمعنى خلاف الأولى، يعني الأولى تركه وعدمه، لأن الله تعالى يقول: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني لها وقت محدد لا يجوز تجاوزه. ولذلك عند الأحناف ما في جمع لا في مطر ولا في سفر إلا فقط للحاج بعرفات ومزدلفة. عند المالكية والحنابلة الجمع يكون فقط في المطر بين المغرب والعشاء، ولا يوجد عندهم جمع بين الظهر والعصر. عند الشافعي يجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء في المطر النازل الشديد، بحيث أنه لا ينقطع لا في الأولى ولا في الثانية. هذا هو مجمل ما قاله علماء الفقه في حكم الجمع بالمطر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.